اه ده اديله فيلر ها. اه ايه؟ لا معاك شوية بوكس شغال، شوية فيلر شغال، حتة صغيرة يعني مش قضية. اديله فيلر. اه. وده ايه ده؟ يعني طب ما خلاص، ما قريت الجهاز وخلاص. ده ايه احمد. القصة بقى؟ اه. واجيب بلاك. ودي نفس الكلام اهي. واجيب بلاك الزقهم كده على قديهم ها. اه. ايه يعني؟ ده عربية موديل سنة سفلين. لا ما هو صاحبي بقى عايز بقى ان هم يتعملوا ايه زي ما الكتاب ما قال. هو ده اللي احنا اسمها جدا. لا الدنيا رايقة يعني، مفيهاش حاجة يعني. اه انا شايف الموضوع يعني بسيط يعني. بسيط اه. وعايز يشيل الصدر دوت بقى ويعمله. اه كل ده الجهاز ويعمله. يتعمل على قده وخلاص. اه اه. ويعمله. يشيل ده الصدر. ايه ده؟ بلاك ايه ده؟ افرش اه. ولا ايه ده؟ ولا ده ايه ده؟ لباد وتحت منه وفوق منه مزوبه لك. اه يعني ده لبات. اه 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 اه. اه. بس لباد. ده اتشال ده لما تعوز تجهز ولا بتجهز عليه؟ لا جاهز عليه، هلزق بكمل عليه بقى.